إذا فكرك عم تستفزني أنت عم تدق الباب الغلط. بعرف غلطت كثير، ما بدي شيء ولا شيء غير انك تسامحني. سامح الله. هو يا فراس يا مرحب. فكرك بترك حالي هيك بلا بلان بي؟ كبسة زر راح نطير كلنا سوا، نربطوا الأحزمة، راح نغادر الكوكب. أمين يا أبو سلطان. عشت